Ben, on revient de nouveau. Donc, ben, donc مش نزيدوا برشا احنا دونك كهو بون قص علينا على غير قلنا 40 minutes قدرنا اليوم. ben, donc نكملوا من هنا. Donc وصلنا le reste de n au carré modulo 3 قلنا il y a 0 il y a 1 il y a 1. Maintenant on va retrancher 1 de chaque terme. Donc 0 نحي منه ال 1 باش ناخذ moins 1. moins 1 modulo 3 reste هو 2. هيك ولا؟ هاي اعطوني ريست هنا قديش؟ 2 2 هنا قديش؟ 1 نحي 1 شاتينا 0 وهنا قديش؟ 0 داكور. دونك شو 2 وهنا 0 وهنا 0. باهي كملوا لي انتوما ترى. شنو الكونكلوزيون تاو؟ Si l'entier n n'est pas divisible par 3, il reste différent de 0, alors n au carré. دونك هنا مش ناخذوا لي كالكول خاطر نلقاو لو ريست اللوطه مش ديما 0 فما 2. لكن نرجعوا ليبوتيز مره اخرى ليبوتيز قال لك مونطري كو سي لونتي ان ني با ديفيزيبل بار 3. الور شو معناتها لونتي ان ني با ديفيزيبل بار 3؟ دونك هنا في لي كا نتاعنا هنا ما ناخذوش 0 ما ناخذوش. Donc, si n n'est pas divisible par 3 comme hypothèse, yani le reste de n modulo 3, il y a 1, il y a 2. Donc, نحيو 2, 0, 0, ياخذونا كان 0, 0. Donc, réponse le reste de n au carré moins 1 modulo 3, هو 0. Ça veut dire que n au carré, de n au carré moins 1 modulo 3 ou 0, ça veut dire que n au carré est toujours divisible par 0 lorsque n n'est pas divisible par 3. Ben. علاش الزيرو ما خذيناهوش؟ عليه الزيرو ما خذيناهوش. هاو تبع الفلاش تغزرها ولا تو؟ اي مونطري كو سي لونتي ان شنو؟ ني با ديفيزيبل با 3. معناتها انا كنت من الاول كنا اي واضح نجم الاول اما بالعاني انا خذيته اكسبري باش نشوفكم شنو باش تقولوا انتم. واضح. دونك انت تنجم الاول تاخذوا الزيرو. واضح ولا؟ راه ما فماش ايبوتيز ناقص وما فماش ايبوتيز زيد. قلنا كل شيء في وقته. هكاك لازم يجي المات. هاي تو ركزوا معايا مليح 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 مليح. سي ان اوتر جونر سي ان اوتر جونر دو كيسيون اللي هو سي اون ريزوليسيون ديكواسيون. دونك احنا بنشوفوا تو ريزوليسيون ديكواسيون دون زد وبلو تار بنشوف ريزوليسيون ديكواسيون دون زد كروا زد وقت تشوف ليدونتيتي دو بوزو. باهي هنا ريزودر دون زد دونك فما انكونيو واحد اون سول انكونيو اللي هنا اكس. دونك فما دو زيكواسيون عطيتهم لكم بالطبيعه تشوفوا الفرق بيناتهم. الاولى 2 اكس يظهروا يشبهوا بعضهم هما يعني فما فرق. الاولى 2 اكس كونغرو 4 موديلو 10 والثانيه 4 اكس كونغرو 8 موديلو 10. باهي نبداو بالاولى 2x congrue à 4 modulo 10. On va chercher tous les entiers qui appartiennent à z qui vérifient 2x congrue à 4 modulo 10. Ben, نخرج من 2x congrue à 4 modulo 10. Ben, شو باش نعمل هنا؟ باش نلوج على الاكس. حلو الكونغريونس. Ben, نورمالمون هنا باش نلوجوا على الاكس. On doit diviser. Mais في الكونغريونس كان ذكروا لي بروبريتي شفنا من البارح فمش حتى واحده في ديفيزيون. On divise pas. يا اما نضربوا تير ما تير عندي دو كونغريونس نجم نضرب تير ما تير نجم نجمع تير ما تير ولا عندي كونغريونس واحده نجم نزيد منها نضرب منها ناخذ بويسونس ناتوريل منها ناخذ بويسونس ناتوريل منها هذا نجم نعمل ما نجمش نقسم. اذا انت اضطريت باش تقسم وهذا شويه اجابه على الكيسيون تاع قبيلي شويه هنا قاعد نجاوب عليه سالني قبيلي شويه قال لي وقتاش نخرج من كونغريونس كيفاش تخرج من كونغريونس. دونك هنا تحب تقسم تخرج من كونغريونس. باهي دونك شنو نكتبوا مالك ما تنساوش من اول عام من اول كلام نتكلموا فيه من اول عام وما حكيت ليكيفالونس والامبليكاسيون. قلنا اذا عندنا ريزوليسيون ديكواسيون نخدموا بار ايكيفالونس واذا عندنا ريشيرش دونسومبل دو بوين نخدموا بار ايكيفالونس. بالطبيعه الموضوع هذايا حكينا فيه يوميا نحكيو فيه وشفنا وقتاش نخدموا بالايكيفالونس لا وهذه ايكيفالونس كل حكينا فيه. باهي خاصه في الاريتميتيك لو تشوفوا بعد كي نخدموا في اكزرسيس باهيين لو تشوفوا ديجا من المره الجايه فوالا تو تشوفوا اللي في الاريتميتيك اغلب لي تيوريم لا بليبار دي تيوريم لا بليبار الخدمه هي تكون
بار ابليكاسيون معناش تيوريم فما لام دو غوش ولام دو برشا تيوريم ما يمشوناش بار ايكيفالونس فما برشا مرات باش تعملوا لا ريسيبروك تو تجي كل حاجه في وقتها. باهي هنا ما عندش حتى مشكله. دونك 2x كونغرو ا 4 موديل 10 ايكيفو ا 2x égale à 4 plus 10 fois k. K appartenant à z. C'est la définition même de la congruence. Donc, équivaut à, ترجع العكس يرجع 2x égale 4 plus 10k يرجع يعطينا 2x congru à 4 modulo 10. ما عرفتش شكون قبيلي امجد انت سالتني قبيله الحكايه هذيا. لا لا انت ايه ظهر لي. باهي ايه كيك ايه باهي حسيلو ايه فوالا باهي. دونك انظر هنا هاك شوفوا السونس ديريكت والسونس انديريكت. من الكونغريونس نحي الكونغريونس تولي 2x égale 4 بلس كيما نعمل في الجيومتري في لي زونكل بكري افيك ما تساويش كا ابارتنون زد تساويش هذيك افيك كا ابارتنون زد ونجم نرجع الكونغريونس. اذا عندك 2x égale 4 plus 10k ça veut dire que 2x est congru à 4 modulo 10. Donc c'est une équivalence. Maintenant je peux diviser par x. لو خرج تو نخدم دون اير دون اير ماش عندي حتى مشكله ماش عندي كونغريونس نجم دون اير ولا دون زد المهم ما عنديش كونغريونس. دونك نجم نقسم جو ديفيز بار 2 تاخذ لنا x égale à 2 plus 5k ça y est هكا لقيتها x. Donc s dans z هو l'ensemble des entiers qui s'écrivent sous la forme 2 plus 5k pour k appartenant à z avec l'ensemble des solutions. Je passe maintenant à la deuxième. Monsieur. Oui. Quand j'ai par exemple x égale à 2 plus 5 demi-k, toi les 4 repères معناها. شوف x égale شوف ما عادش ندير الكيسيون تاعك تطبقها على الاكزامبل الثاني ولا ترى كان هكا خلينا فرد مره نجاوب او زعما قدامك كيكا زعما هكا ولا اي طبعا هذيك هي اكزاكتومون الكيسيون تاعك هاكا باش نعمل. دونك alors عندنا تو 4x congru à 8 modulo 10. Bien, je vais chercher x. Je ne peux pas diviser bien, par 4. Donc, je vais نخرج من الكونغريونس كيما عملنا قبيلي. Donc, équivaut à 4x égale à 8 plus 10k. Voilà. الفرق بين قبيلي وتوا. الفرق بين قبيلي وتوا هو لو سويفون. قبيلي قسمنا بار 2. Donc, ما كانش حتى مشكلة. توا si on va diviser par 4. شو باش تولي on va diviser par 4. تولي x égale à 2 plus 10 sur 4 يعني 5 demi fois k. x égale à 2 plus 5 demi fois k. Mais je ne sais pas x est congru. نقسمو 5 demi fois 5 demi fois k. Je crois que x est congru à 2 modulo 5 demi. ما تجيش. هكا ولا؟ Donc je répète, إذا قسمنا par 4 ايش باش تعطينا؟ تعطينا 2x x plutôt تعطينا x égale 2 plus 5 demi fois k. هذيك ما تعطيش كونغريونس. تقول x est congru à 2 modulo 5 demi ما تجيش. باهي دونك شو الحل؟ هاو الحل شنو؟ اولا ساعه نجم جو بو ديفيزي بار 2 ساعه ما عندناش حتى مشكله تو مادام ما خرجش من زد ما يسالش جو ديفيز بار 2 اخف خير من 4x 2x خير. دونك 2x égale à 4 plus 5k. باهي لكن نفس المشكله باش تعرفني je ne peux pas diviser par 2 maintenant. Je te dis x égale 2 plus 5 demi fois k. 5 demi fois k 5 demi مو شونتي ما توليش كونغريونس. باهي تقول لي انا اش عندي فيها كونغريونس مو نعطي لي سوليسيون هكا نقول له دونك لي سوليسيون هما x égale 4 plus 5k sur 2. باهي احنا قلنا في ريزوليسيون ديكواسيون علاش ناخذوا بار ايكيفالونس احنا باش ما نعطيوش حتى عدد زايد ما عندوش عدد ناقص. هذاك معناتها ايكيفالونس معناتها العداد كي فيريفي سيت ايكواسيون موجودين في لونسومبل اللي قلته لي انت اي ريسيبروكومون اي عدد موجود في لونسومبل اللي نسميوه احنا اس il vérifie l'équation. هذيك معناتها ليكيفالونس. دونك اذا عندي ايكواسيون لي سوليسيون تاعها 0 et 1 ما نقولش سوليسيون 0 1 و 2 غلط. ما نقولش سوليسيون 0 برك زاد غلط. لازم نعطي لي سوليسيون الكل لا زايدين لا ناقصين. دونك عندك تكتب لي x égale 4 plus 5k sur 2. هذوما 4 plus 5k sur 2 فيهم دي زونتي وفيهم عدد ماهمش دي زونتي. دونك تكتب لي s dans z égale 4 plus 5k sur 2 فما عدد زايدين. باش ندخل في الباريتي دو كا وباريتي دو كا. وي دونك هذيك المشكله ما نجموش نكتبوا x égale 4 plus 5k sur 2 خاطر فما عدد زايدين باش يوليو المهمش دي زونتي. كان جينا دون اير وي نقول لك باهي
شو نعمل وقت؟ ك تنجم تردها دو بي ك تردها دو بي و دو بي بلس 1. شنو؟ الكا؟ الكا. اي تنجم تردها، ما قلت لك ندخل في الباريتي دو كا، اما حتى السوليسيون وقتها باش لك بالاو. معناتها باش تعطي ما يصيرش اما تعطيه سو فورم دو ريونيون. فهمت كيفاش؟ تولي لونسومبل كي كونتيان دي نومبر سيكريف كذا يونيون لونسومبل كي كونتيان دي نومبر سيكريف كذا. فهمت كيفاش؟ كيما انت باغ اكزومبل في لي زونغ، نرجع لي زونغ، تقول لي اكس كونغرو ا 0 موديلو بي، او اكس كونغرو كيفاش اكس كونغرو مثلا كيفاش مثلا بي سور 2 موديلو 2 بي، ou x congru à moins pi sur 2 modulo 2pi. X congru à pi sur 2 modulo 2pi ou x est congru à moins pi sur 2 modulo 2pi. يقول لك مكتبه x est congru à pi sur 2 modulo pi وقصت بعضها. هكا ولا هذا شنو نقصد؟ دونك كان باش تعمل سيكا اي بير وسيكا سا ديسكسيون باش تولي لك، وثانيا لازم تعطي لونسومبل سو فورم دو ريونيون وقتها. بون نجم نقولوا سو فورم دو ريونيون مش مشكله. مي ريغاردي دونك سو كي بلو كومود شنو نعملوا هنا. باهي ركزوا معايا شنو باش نعمل، سهله برشا العمليه. باهي ترجعها كونغريونس اولا. علاش؟ خاطر باش نعمل عمليات بتاع الكونغريونس اللي شفناها امبارح، باش نضرب ونعمل وكذا، دونك نرجعها كونغريونس. شو تولي كونغريونس؟ تولي 2 اكس كونغرو ا 4 موديلو 5. صح ولا؟ باهي عرف شوف نعمل توا. نحب 2 اكس نردها شنو؟ نردها اكس. اسمه مليح باش اسمه يركز مليح باش نقولوا توا. نحب 2 اكس نردها اكس وانا ما جابش نقسم. نحب 2 اكس نردها اكس وانا ما جابش نقسم. باهي او نلعبوا لها اللعبه. في عوض اكس نقسموها يبقى نضربوها. في عوض نقسموها نضرب، معنا الحق نضربوا. اي كان تضرب اكس 2 اكس باش تضربها، يعني كيفاش باش تلقى اكس؟ ايش بيه؟ 2 اكس ما جابش تولي باغ اكزومبل اكس كي نضربها مثلا باش نضرب 2 اكس باش تولي اكس 1 sur 2. لا ما تقولش 1 سور 2، ما عندكش حق تضرب. لا عاد تو كي نحكيو على التيوريم، اسمعني افهم باش احنا باش نحكيو على التيوريم اللي يقول سي ا اي كونغرو ا بي موديلو ان، الور ا فوا اي عدد اي كونغرو ا بي فوا سو نومبر لا اللي هو اونتي. كي تضرب منه تضرب بار اونتي، راه نخدموا دون زد انسيو تو سكي اور دو زد. نجم تضرب منه في الكونغريونس صحيح، لكن بار ان نونتي. نجم نضرب الدو منه بالموان دو، ما نضربش بلان دومي. نجمش تضرب حاجه فيها بويسونس. ليه؟ اضرب عدد سهل برشا يرجع لك 2 اكس اكس. شنو؟ نضربوا بالتخوا باش موديلو 5 ترجع لي 2 اكس نضربوه بالتروا. 2 اكس نضربوه بالتروا شنو تولي؟ 6 وال6 موديلو 5 شنو تولي؟ اكس. فوالا فهمتوا الحكايه ولا؟ ريغاردي نجي نضرب منه بالسيس، نضرب منه بالتروا، سامحوني نضرب منه بالتروا. 2 اكس شنو تولي؟ تولي 3 اكس. 2 اكس نضربه بالتروا تولي 6 اكس، وال4 تولي 12، وال6 ترجع شنو تو؟ ترجع 1، دونك ترجع وال12 ترجع 2. توفى المهمه. فهمتوا العمليه كيفاش ولا؟ وي ونو؟ باهي هاو نقول لك حاجه اخرى. فعاد نضرب 2 اكس بال3، نضرب 2 اكس بال2، شو تولي 2 اكس نضربه بال2؟ 4 تولي 4 اكس. حتى ال4 باهيه، 4 موديل 5 شو تولي؟ موان. دونك قيت موان زيكس، اذا قيت موان زيكس اضرب موان منه تلقى الاكس نتاعك. دونك ليدي سي كوا؟ اسمه مليح. ليدي سي كوا؟ ليدي سي لا سويفونت. عندي ان ملتيبل دو اكس، عندي 2 اكس، عندي 3 اكس، عندي 4 اكس، عندي 5 اكس اللي هو، وانا حاجتي باكس. المشكله والحل. المشكله اني جو بو با ديفيزي دون زد، ما نجمش نضرب بالانكار خاطر نقص بالكات شو نضرب بالانكار. فماش تيوريم كل تضرب بالانكار منا في الكونغريونس. باهي الحل شنو؟ الحل نولي في عوض نقسم نضرب. في عوض نقسم 2 اكس ب 2 نضرب 2 اكس بار ان نومبر. انو نومبر اللي بنسميوه بعديك في باراجراف يتسمى لانفيرس دو 2 موديلو 5. نتكسروا شوزكم برشا في هذه تو نشوفوها المره الجايه. سكون ابيل لانفيرس. هكا كلمه لانفيرس موديلو جاي من لانفيرس دون اير. لانفيرس في العدد تضرب يعطيك 1. لانفيرس موديلو هو العدد اللي كي تضرب يعطيك كونغرو ا 1. دونك اك 3 اللي ضربناه في الدو هذاك عطانا 6، هذاك يسمى لانفيرس دو 2. خلي اكوتي تنرجعوا لها في وقتها. دونك جوست دي بيتيت فلاش وكا تنرجعوا في وقتهم. دونك جو ريبيت
عندي 2x نحب نردها x. Je ne peux pas diviser. باش نضرب لان دومي. ان دومي ني با نونتي. اش حق نقسم؟ باهي نولي في عوض نقسم. اش نعمل؟ نضرب. باش نضرب 2x بالعدد اللي يعطيني x موديلو 5 ولا موان x. زوز باهي. كان نلقى x باهي نلقى موان x باهي. بينما كي نضرب نلقى مثلا كيفاش ترى؟ مثلا كي نضرب بالست نضرب بالست 6 تولي 14 موديلو 5 تولي قداش 4 مش باهيه. ما نضربش بالست مثلا. دونك نضرب عدد اللي يعطيني يا 1 يا موان 1. ليش تعمل تاتونمون بشوي انت؟ مثلا تبدا بالدو ماكش تضرب في الان انت يقعد هو بيدو تبدا تضرب في الدو 2 فوا 2 4 موديلو 5 قداش موان 1 خلق ميساج. نضرب بالدو تولي لي 4x تولي لي موان x وبعد رجعها x. خير نضرب بال 3 2 فوا 3 6 دونك 2x كنضربوها في 3 تولي 6x موديلو 5 تولي x والاخرى 12 ترجع لل 2. دونك نلقاو في الاخر x congru à 2 modulo 5. donc s dans z نكتبوهم les anti-x écrits sous la forme 2 plus 5k pour k appartenant à z. فهمنا ولا؟ فهمنا الحكايه ولا؟ اي انا مسالتك السؤال في بقعتكم انتوما. مسالتك السؤال هذا في بقعتكم انتوما. انا كان جيت تلميذ نقول له مسيو تو 2x 3x 4x 5x على ليميت فاش نضرب باش يعطيني باهي يطلع لي سيدي 75x موديلو 23. شوق نشوف شنو هو العدد اللي نضرب في 75 باش يعطيني 1 موديلو 23. كيفاش هذه هذوما عدد صغار نجم نسلكها؟ لا قلنا وقتها دخلنا في الباراجراف نحكي ليه بعد هو الانفيرس. تو كي ناخذوا الانفيرس نشوفوا كيفاش نلقاو الانفيرس بطريقه اخرى. دونك هنا نحكيو على حكايات عدد سهلين. مسيو وي بالله في الكا هذه ما نجموش نستعملوا وقت البروبريتي سي ا كونغرو ا بي موديلو ان باغ اكزومبل و سي كونغرو ا دي موديلو ان دونك ا فوا سي كونغرو ا بي فوا دي موديلو ان. كيفاش تطبق هنا؟ معناتها باغ اكزومبل هكا احنا وصلنا ل 2 اكس كونغرو ا 4 موديلو 5 نكتبوا 2 كونغرو ا نونتي موديلو 5 2 كونغرو منها هي نطلعوا الاكس كونغرو 2 موديلو 5. كيفاش من هي باش تطلع اكس؟ نعم كيفاش باش تطلع اكس من هي؟ تو نكتب 2 اكس كونغرو ا 4 موديلو 5 بعد تكتب 2 كونغرو ا ما نعرفش ما قلتش انت شنو هو موديلو 5 شنو باش تعمل بعد؟ تضربهم في بعضهم هكا ولا؟ اي 2 اكس فوا 2 تعطيك 4 اكس. شو باش تعمل؟ باش تكتب موان زيك نفس الحكايه باش تعمل. واضح؟ باهي اون باس لا ديابو سيفونت. مسيو سامحني بالله تفضل. ما نجموش نضربوا في النمبر اللي هو المحطوط اونتر كروشيه اللي هو هذاك 5. لا مو يعطيك زيرو عاد كي تضرب بالسانك كي تضرب اكس بالسانك 5 ما هو زيرو ولا مش يعطيك زيرو تهرب عليك الاكس. فهمتك. واضح ولا؟ اوكي واضح. باهي الور تابعوا في الباراجراف هذايا. دونك بي جي سي دي اي بي بي سي ام دو دو زونتي. باهي باهي جوست مش نزيدوا برشا. باهي ركزوا معايا شوي خاطر لا نوسيون دو بي جي سي دي دون ان قريتوها عملناو السنه نقراو دون زد فما شويه تغيير ودوا بالكم. soit A et B deux entiers non nuls. Soit A et B deux entiers non nuls. Alors, il existe un unique entier naturel D qui vérifie les deux conditions suivantes. D'abord, D divise A et D divise B. D est un diviseur commun de A et B. Mais, mouche A diviseur commun. Si un entier K divise A et divise B, s'il y a un autre diviseur commun de A et B, alors ce diviseur divise D. L'entier D ainsi défini, noté PGCD de A et B, est appelé PGCD, le plus grand commun diviseur de A et B. Qui ناخذ deux entiers, وناخذ l'ensemble des diviseurs نتاعهم, ونلقى des diviseurs communs, qui ناخذ 8 و 12, 8 و 12. L'ensemble des diviseurs communs de 8 et 12, bon, je n'ai pas les positifs,
D, il existe un unique entier D, il existe un unique entier naturel D. معناتها بي جي سي دي راهو ديما بوزيتيف. خذوا القاعده هذه. فماش بي جي سي دي ايجال موان 2 كيما عملناو البي جي سي دي اللي توجور بوزيتيف. لكن نجموا نلوجوا احنا بي جي سي دي دونتي نيجاتيف. كي ناخذ 2 ناخذ بلوتو 8 وال12 قلت انا 8 وال12 باش ناخذ لي ديفيزور كومان بوزيتيف دو 8 و 12. لي ديفيزور كومان بوزيتيف دو 8 و 12 هما ال1 وال2 وال4 كيكا ولا 8 و 12 شنو لي ديفيزور كومان بوزيتيف هما ال1 وال2 وال4. Le plus grand commun diviseur بتاعهم هو ال4 هذاك بي جي سي دي. وسيل y a un autre diviseur commun il va diviser le 4. الباقيين اللي هما ال1 وال2 ils vont diviser le 4. يعني هو le plus grand commun diviseur كيما تعرفوا انتم. باهي pour tout entier A et B non nul. شفت فوق شو قلنا هنا سي A et B sont deux entiers non nuls. alors ما تحكيش على البي جي سي دي وقت يبدا واحد منهم زيرو. كي يبدا واحد زيرو ما عادش تحكي على البي جي سي دي. لو بي جي سي دي دو دوز entiers non nuls. والبي جي سي دي c'est un entier naturel, il est positif. باهي شوفوا les propriétés هذوما. d'abord pour tout entier naturel A et B, le PGCD de A et B est strictement positif. PGCD c'est un nombre strictement positif. Et le PGCD de A et B هو نفسه le PGCD de la valeur absolue de A et la valeur absolue de B. باهي برشا باهي برشا. دونك هذا كي نحملوه على PGCD de moins 8 و moins 12 هو نفسه PGCD de 8 و 12. PGCD de moins 8 و 12 هو نفسه PGCD de 8 و 12. دونك الموا ما عنده حتى قيمه في البي جي سي دي. دونك عندك زوج اعداد كانوا بوزيتيف كانوا نيجاتيف ولا واحد منهم نيجاتيف. لو بي جي سي دي هو البي جي سي دي دو لور فالور ابسولو. ماتنون هذه رد بالكم تغلطكم راه. سي بي ديفيز ا الور لو بي جي سي دي دو اي بي عملناو نقولوا هو بي. ماتنون نقولوا هو فالور ابسولو دو بي. مثال عندنا موان 4 ديفيز 8 بالطبيعه موان 4 ديفيز 8 puisque 8 égale moins 4 fois moins 2. moins 4 divise 8. Quel est le PGCD de moins 4 et 8 نقول هو moins 4 ولا 4 لا هو 4 هو la valeur absolue du diviseur. la valeur absolue de moins 4 يعني هو 8 هو 4. رد بالكم. Quel est le PGCD de moins 2 ou 6 2. Le PGCD de 5 et moins 10 5. Donc, là, si l'un des entiers divise l'autre. Alors, si l'un ne divise pas l'autre, tu vois, donc, je dis que je n'ai pas هذا le lemme de Clete. حتى نشوفوا بعديك عندنا اللام دو كليت والتيوريم دو كليت. نشوفوا الفرق بيناتهم. رغم انه التيوريم دو كليت ما بون من قبل نقراو نورمال بون. نشوفوا التيوريم دو كليت. هذا يسمى اللام دو كليت اللي واش يقول لك؟ يقول لك سي ا ايجال بي فوا كيو بلس ار و ار اي كومبري اونتر 0 اي ستريكتومون انفيريور ا بي. يعني هناك يقولوا ا ايجال بي فوا كيو بلس ار نحكيو على الديفيزيون اوكليديان دو ا par B qui donne un quotient égal à Q, un reste égal R. والريست ديما بين شنو؟ بين الزيرو ومش البي. ردوا بالكم قلنا بين الزيرو والفالور ابسولو دو بي. ستريكت بين الزيرو وستريكتومون انفيريور لا فالور ابسولو دو بي معناتها بين الزيرو والفالور ابسولو دو بي موان 1. تبقى هنا نحيت شنو؟ في الانغاليتي نحيت الزيرو وي نحيت الزيرو. نحيت زيرو معناتها نحيت انه ريست ايجال زيرو معناتها نحيت لو كا او بي ديفيز ا. اي باهي دونك نحكيو في الكا او بي نو ديفيز با ا. اذا بي ديفيز ا لو بي جي سي دي عرفناه هو لا فالور ابسولو دو بي. انتهى الامر هذاك ما تقلقناش. دونك في الكا هذايا لوسكو بي نو ديفيز با ا دونك لو ريست يبدا باش اول حاجه قداش؟ اول عدد قداش في الريست؟ 2 3 حتى نوصلوا لا فالور ابسولو دو بي موان 1. دونك كي تقسم على 4 توصل ل 3 تقسم على 5 توصل ل 4. باهي الور نعرفوا لام دو كليد ملي احنا حتى صغار
حتى من قبل نعرفوا نخدموا به الالغوريثم دو جليد باش نلقاو به البي جي سي دي حتى من السر الاساسي. لو بي جي سي دي دو ا اي بي هو لو بي جي سي دي دو بي اي ار. لو بي جي سي دي دو ا اي بي هو نفسه بي جي سي دي دو بي اي ار. تنشوفوا بعديك بلو تار دونك المره الجايه ماش ناخذوا نشوفوا كيفاش نلقاو به نستعملوا الالغوريثم دو جليد باش نلقاو به البي جي سي دي. لو بي جي سي دي دو اي بي هو بيدو بي جي سي دي دو بي ا. هذه بروبريتي شفتوا عملناه ولكن ردوا بالكم زاد فيها تغيير صغير. لو بي جي سي دي دو كا ا اي كا بي قال لك تنجم تخلي الكا لبرا فوا لو بي جي سي دي دو اي بي. هنا نقولوا نخليو فالور ابسولو دو كا برا خاطر قال الكا ابارتنون ا زد. بعد انت مره اخرى كتب عندك بي جي سي دي دو 800 و 1200. بي جي سي دي دو 800 و 1200 تنجم تخرج 100 لبرا 100 ويقعد بي جي دي دو 8 اي 12 اللي هو 4 بعد تضربه في 100 يولي 400. واضح ولا لا؟ هذا هو. باهي بون بي جي دي دو 3 نومبر قال لك تنجم تبدا بزوز هذوما بعد تعمل بي جي دي نتاع الاخر ولا بون. باش نكمل بهذيا جوست دونك ريغاردي سي. باهي الور لو بي جي سي دي بون اسمعوني باش نقول هنا ركزوا شوي. باهي الكيستيون دو بي جي سي دي كي باش نطلبوكم باش تلوجوا بي جي سي دي منو هكا ولا توريو دي نومبر سون برومي اونتر او اللي عندها علاقه بالبي جي سي دي. دونك هي حاجه من اثنين، يعطيكم عداد فيكس كيما ذوما، يعطيكم عداد فيهم الان كيما نشوفوا المره الجايه. بالطبيعه كي يبداو عداد فيكس فما دي زالغوريتم كذا معروفين ما فماش حتى مشكله حتى بالكالكولاتريس. اما كي يبداو دي نومبر بارامتري فيهم الان يولي فما ديسكسيون افير. قلت طلع لي بي جي سي دي ما نعرفش انا دو ان بلس 1 و 2 ان بلس 5 او سا ديبون دو ان. فما ديسكسيون فيها خدمه باهيه. بون هذيك المره الجايه نشوفوها في عقلنا. باهي دونك هنا باش نحكيو جوست على دو نومبر فيكس مثلا 462 و موان 1155. اون فا شيرشي لو بي جي سي دي. باهي عندكم 3 فاسون دو شيرشي لو بي جي سي دي. لا بروميير فاسون اول وحده نعرفوها احنا هي لا ديكومبوزيسيون اون فاكتور برومي. نقسموا كل عدد نكتبوه نستعمل سكون ابيل تيوريم فوندامونتال دو l'arithmétique نكتبوه كوم ايتون دو بويسونس دو نومبر برومي. نكتبوه هذا 2 كاري فوا 3 فوا 5 دوك نكتبوه 3 فوا 5 كاري. عرفوا الطريقه هذيك. الطريقه الثانيه هي الالغوريثم دوكليد. تو نشوفوها زاد تو المره الجايه تو خاطر فما شكون ظهر يحبوا يفطروا ويبداو ينقصوا. والطريقه الثالثه هي لا كالكولاتريس. بون جوست نكمل بالكالكولاتريس والاخرين تنشوفوهم المره الجايه. باهي شوفوا مليح هنا اون بيتيت سيكونس دو فيديو باش تشوفوا كالكولاتريس هنا كيفاش نلوجوا البي جي سي دي بالكالكولاتريس. اول حاجه باش نعمل انا الموان ذيك مانيش باش نغزر لها جمله صحيح ولا لا؟ Le PGCD de 462 ou moins 1155 هو بيدو PGCD de 462 و 1155. الموا ما عندها حتى معنى دونك نحي الموا ما نكتبهاش. Le PGCD de A et B هو بيدو le PGCD de la valeur absolue de A valeur absolue de B. باهي شوف باش نعمل في السيكونس. بون ناخذ العدد الكبير العدد الكبير فيهم اللي هو نحي الموا اللي هو 1555 بلاش موا نقسموه على 462. باهي regardez qu'est-ce qu'on va faire. باهي ناخذوا 1155 نقسموه divisé par 462 égal يعطينا 5 demi. باهي نمشيو ننزلوا على البوطون شيفت بعطيك اس دي. باهي donc je répète. Donc pour 1555 divisé par 462 ونحطوا égal. باهي باش نوقف الفيديو شوي. تويك نمشيو نلقاو 5 demi
نحطوا ايجال تعطينا 5 دومي. ننزلوا على لي دو بوتو هذوما شيفت بعديك اس دي شيفت بعديك اس دي. دونك ريغاردي هذيك شيفت وهذيك اس دي. شوف اش يعطينا يكتب لنا كيما هكا. باهي سا فو دير كوا ريغاردي سا فو دير كوا. هذه 2 اللي هنا على اليسار هذيك الكوسيون يعني كي نقسم 1155 على 462 لو كوسيون ايغال 2. باهي زوز اعداد الاخرين اللي هما 1 سور 2 هذوما. باهي كيفاش نلقى بي سي دي؟ ناخذ العدد هذايا نقسموا على العدد هذايا وتو نشوفوا المره الجايه الان فاش يصلح بعد باش نلقاو ريست. بالنسبه للبي سي دي نقسموا العدد هذا على العدد هذا نقسموا 462 على 2 اش تعطينا؟ تعطينا قداش؟ 230. هذاك هو البي جي سي دي. دونك جو ريبيت دونك زوز عدد باش تو البي جي سي دي نتاعهم بالكالكولاتريس. اول حاجه اذا فما موان تنساها الموان وتاخذ العدد الكبير تقسمه العدد الصغير تحط ايجال يعطيك عدد سواء كوسيون يساوي يعطيك 5 دومي ولا يكتب لك 2.5 مش مهم. بعد اش تعمل تو تحط شيفت اس دي. كي تحط شيفت اس دي طلع لك كتيبه من النوع هذاك عدد وبحثها كوسيون. العدد اللي على اليسار هذاك الكوسيون اش عندنا فيه؟ البي جي سي دي كيفاش نلقاه؟ نقسم لو ديفيزور هنا على الديفيزور هنا نقسم 462 على الان دومي. هذاك هو هذاك هو البي جي دي اللي هو 231. باهي دونك مش باش نطول عليكم برشا. دونك باش نقفوا هنا ان شاء الله تو نبعث لكم ليان جديد. يعطيكم الصحه وبارك الله فيكم. ماشي غدا مساعتين ولا متلفه؟ نعم مساعتين ولا متلفه غدا؟ نورمالمون نرجعوا ماضي ساعتين دونك جوست اليوم على خاطر نرجعوا ماضي ساعتين تو نحط لكم ليان وتو ننتهي بعديك نحط لي زونجسترون وكا هو شيء طيبه ويعطيكم الصحه. ماشي. تمام. ميرسي.